مع السخانه هذه ما تسلكها غير حاجة باردة، وبلا ما تشقى تخرج برا، غير في الدار وانت فريتها. ايس كريم حلوة الترك غير في الدار وبثلاثه مكونات فقط. راكم مع Golden Guys، ماجد ونافع، ال meilleur في الكره الارضيه. الحاجة الاولى اللي نبداو بها، نديرو 300 غرام crème fraîche، matière grasse 35%. ونزيدو 100 غرام حليب مركز. نزيدو مع 100 غرام من الطحينه تاع شهرزاد اللي راح تعطينا الذوق تاع حلوة الترك في الايس كريم تاعنا. نخلطوا كلش مليح بال batteur حتى نتحصلوا على هذا القوام اللي راكم تشوفوه فيه. نجبدوا ال moule تاعنا اللي كان من قبل حطيناه يبرد في ال congélateur، ونفرغوه غير بالعقل، ونديروا ديكور حلوة الترك تاع ال pistache من الفوق، ونحطوه يبرد على الاقل 4 سوايع. بعد ما جبدنا la crème تاعنا congélateur، دوك ندوقوه ونعطيكم راينا. والنتيجة ايس كريم بذوق حلوة الترك، ال meilleur في الكره الارضيه. هذه الوصفة لازم تجربوها وتخلونا تعليق، وبلا ما تنساو تشاركوها bien sûr مع اصحابكم. واحد البنه.